الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحن الآن في الدرس العاشر في موضوع الرقية، وذكرنا أن السحر 4 أنواع: النوع الأول المأكول، والنوع الثاني الممسوس وأكثره متخطى، والنوع الثالث موضوع في الجسم يرسل جن يجعله في جسم الإنسان، وانتهينا من هذه الثلاثة. والنوع الرابع هو النوع عن بعد أو الرمزي، يعني يأخذ شعر الإنسان أو صورته أو شيئا من آثاره، أي شيء يمسه ولو تمسح بمنديل أو أثر الخطى التي يمشي بها، والآن حتى يعمل بالصوت عن طريق الهاتف، أو فقط بالاسم، اسم الإنسان وأمه، فيعمل السحر عن بعد. ربما يربط العقد ويخلط الأشياء، وقد يجعلوه في المقبرة أو في البئر أو في أي مكان. وهذا السحر الرمزي، يعني هذه الرموز كما قال تعالى: من شر النفاثات في العقد. العقد ترمز إلى ربط حياة الإنسان، وكما فعل للنبي صلى الله عليه وسلم عملوا له السحر بشعره، وهذا الشعر يؤثر في عقل الإنسان حتى يغير عقله، وربطوه بالعقد. والعقد كذلك عندها يعني استعمالات كثيرة في السحر، فقد يربط حياة الإنسان، يعني كأنك ماشي في خط مستقيم فتأتي عقدة فلا تستطيع المرور. وقد يربط عقل الإنسان، يعني أنت تتفكر تفكير سليم ثم تتعقد الأمور في دماغك فلا تفهم شيء. وقد يعقد العلاقات بين الناس، فعوض ما تتفاهم ولكن تنعقد الأمور فيصير سوء تفاهم. فاستعمال العقد في السحر يعني استعمالا واسعا جدا. ثم جعلوه في جمجمة ضبع. الضبع يستعمل في السحر للجنون، لأن ضحكه مثل ضحك المجنون. ثم جعل في بئر يستعمل كمرحاض، بئر جاب يستعمل كمرحاض. وكذلك يعني نجاسة المرحاض تستعمل في السحر للوسخ، حتى يكون الإنسان يعني رائحته كريهة، أو يشمه الناس أنه رائحته كريهة، أو يعني فيصير منظره يعني لا يعجب. وهكذا كان السحر الذي فعل للنبي صلى الله عليه وسلم. فهذا هو السحر الرمزي أو السحر عن بعد. فكيف يحل هذا السحر؟ فسأبين لكم ما وقع لنا، قصتنا حتى وصلنا إلى النتيجة التي نحن عليها. فأولا النبي صلى الله عليه وسلم لما وقع له هذا السحر كان مريض أياما. ثم تقول عائشة رضي الله عنها: ولكنه دعا ودعا، ثم دعا ودعا، ثم دعا ودعا، ثم قال: يا عائشة، وقص لها أن ملكين جاء له في المنام وتحدث عن مرضه، فقالوا هو السحر، وفعله فلان من اليهود، وفعل بشعر وكذا، وهو في البئر الفلاني. فقام النبي صلى الله عليه وسلم وأرسل الصحابة فجاءوا به، وأخذ النبي صلى الله عليه وسلم ذلك الخيط وكان فيه 11 عقدة، فقرأ عليه الفلق والناس، وكلما قرأ آية انحلت عقدة وانفرج شيئا ما، فكانت 11 آية ل11 عقدة، وهكذا ذهب السحر. ولكن يعني هذه الطريقة تصعب علينا، فطبعا نحن ليس عندنا الملائكة حتى يخبرونا بمكان السحر وبالسحر وبكل شيء. ثم كذلك الآن صارت الأماكن التي يجعل فيها السحر يستحيل الوصول إليها، يعني نادر أن تقدر أن تصل. مثلا إذا رموا السحر في الواد، فكيف ستغوص في هذا الواد؟ وكيف لو رموه في البحر؟ فولو تغوص البحر يعني أو الواد فربما تجد العشرات من الأسحار. وكذلك يأتوا في المقبرة فيكون قبر حفر فيدفن فيه السحر، ثم يدفن إنسان فوقه،
فالآن ولو علمت أن هذا هو القبر الذي فيه سحرك فكيف تستخرجه؟ وإلى غير ذلك من الطرق الكثيرة التي يمكن أن يستعملها السحرة حتى لا يمكن الوصول يعني جسديا حسيا إلى السحر، فكيف العمل؟ فلما كنا في بداية الرقية كان الإنسان لما يغتسل بالماء فيذهب عنه السحر، ولكن يبقى في أصله، إذا كان في شجرة أو في قبر أو في أي مكان يبقى في أصله، وبعد يومين ثلاثة يعود إلى المريض فيرجع كما كان. فكيف يبطل هذا السحر في أصله؟ فالحقيقة قصة طويلة. في ذلك الوقت كان دخل جن في الإسلام، وكان هو عنده جيش يعني من الجن كلهم دخلوا الإسلام. فما زال ذلك المريض يعني يحضر هذا الجن المسلم على لسانه. فكانت امرأة عندها السحر في شجرة، فقلنا كيف رأيهم في إبطال هذا السحر؟ فذهبوا فوجدوا جن يحرسون ذلك السحر الذي في الشجرة، فقالوا لم نستطيع أن نزيله. فبقينا يعني حائرين، فقلنا لزوج هذه المرأة أن يتوجه إلى الله بالدعاء حتى الله تعالى يأتينا بحل. أما في ذلك الوقت لم يكن لنا حل لهذا الحال. فدعا ودعا، ورجع الجن المسلمون من الغد مع الأخ وقالوا إنهم ذهبوا مرة أخرى لإبطال السحر، وحضرت ملائكة، والملائكة أمسكوا أولئك الجن الكفار المكلفين بالسحر، فتمكن الجن المسلمون من إبطال السحر ما شاء الله. وهكذا شفيت تلك المرأة. ثم تكررت الحالة مع امرأة أخرى، وقلنا لزوجها أن يتوجه إلى الله بالدعاء، فرجع الجن من الغد وقالوا إنهم ذهبوا لإزالة السحر، ولكن الملائكة لم تحضر ولم يتمكنوا من إزالة ذلك السحر من أجل الجن الكفار الذين يحرسونه. فقلت والله هذه طريقة صعبة جدا. هل يحتاج كل مريض أن يدعو الله حتى تنزل الملائكة حتى يشفى؟ فهذا غير ممكن. لكل المرضى أن تنزل الملائكة، ولا يمكن أن يكون علاج مرتبط بنزول الملائكة حتى يمشي. فسألت شيخي الذي تعلمت منه الكثير جزاه الله خير، وقلت له كيف نفعل السحر الذي يكون في شجرة؟ فقال تغتسل المرأة بهذا الماء وتجمع الماء في إناء، ثم ترميه على شجرة، أي شجرة كانت، بنية الرمي على السحر الذي فعل لها، كأنها وجدته أو وجدت مكانه وترمي عليه هكذا بالنية. وفعلنا، فمشى الحمد لله وبطل السحر بسهولة تامة، ولا يحتاج إلى الملائكة ولا إلى الجن ولا إلى أي شيء، يحتاج فقط أن تعرف كيف فعل هذا السحر. فإذا عرفت أنه في شجرة فترمي الماء على شجرة وبنية كأنك وجدت السحر وترمي عليه فيبطل، لأن السحر من طبعه عمل رمزي. لما يعمل السحر في شجرة هذا رمز إلى العلو، حتى يرفع ذهنك إلى الأعلى، فلا تستطيع التركيز ولا تستطيع أن تتفكر تفكيرا بناء، فيبقى مخك يدور يعني في الأفكار، يعني في الشك أو في الخوف أو في التردد أو في التناقض، ولا تستطيع أن تبني تفكيرا بناء يعني تمشي به تتقدم به في حياتك. والمفعول الثاني للسحر الذي في مكان مرتفع في جبل أو في شجرة أنه يلف بالإنسان فتصير حياته دائرة، عوض أن يتقدم ويمشي يبقى يدور في حلقة مفرغة، يعني كل مرة يجتهد ويعود إلى نقطة الصفر، ربما بعد شهر أو بعد سنة أو بعد 3 سنوات من الاجتهاد والبناء والتردد، وثم ينتهي إلى نفس المكان الذي بدأ منه. فهذا مفعول السحر الذي في مكان مرتفع، وعلامته في المنام أنك ترى الارتفاع في المنام، أنك تصعد أو تطير أو تسقط
أو أنت في مكان مرتفع تخاف أنك تسقط، أو أنت في طائرة، أو أنت في المصعد، فهذا هو. فيعني مع الدلالات التي في حياتك أن السحر في مكان مرتفع، بهذا نعرف أن السحر في مكان مرتفع، شجرة أو جبل أو ربما غير ذلك، ولكن لا يحتاج إلى التحديد، فقط أنه في مكان مرتفع فتغسل بالماء، وهذا الماء إذا جمعته ترميه على شجرة. أقول لكم هذه الطريقة القديمة، أما الآن تركنا هذه الطريقة، ولكن أبين لكم يعني كيف صار حتى وصلنا إلى ما نحن عليه. فمشت هذه الطريقة يعني، وهي الحمد لله يعني مباحة، يعني ليس فيها أي شيء، أي شبهة أو استعمال السحر. وصرنا نعمم هذه الطريقة. إذا كان السحر بالعقد فتعمل عقد، تأخذ خيط وتعمل عقد، والماء الذي تغتسل به تجعل فيه هذه العقد، تبيت الليلة ثم تزيلها في الصباح وترمي الماء، وكل ليلة لما تغسل بالماء تجعل فيه العقد، وهكذا. وإذا كان بالصورة تجعل فيه الصورة. والإشكال الكبير إذا كان السحر في مقبرة أو استعملوا شيء من الميت، يعني كيف يعرف هذا؟ سحر القبور عنده كذلك تأثيران على الإنسان. أولا يجعل الإنسان تعبان خامل، يعني يريد النوم، ولو نام لا يستريح، يعني تستيقظ في الصباح تعبان كأنك لم تنم. يعني ربما المريض ينام دائما وهو دائما تعبان، أو ربما لا يأتيه النوم وهو دائما تعبان. هكذا يمتص طاقة الإنسان فيصير يعني تعبان على طول، سواء نام كثيرا أو قليلا. والشيء الثاني يأخذ ذهن الإنسان إلى الموت، فتمشي منه رغبة الحياة وسعادة الحياة والطمع في المستقبل والبرنامج، وفقط يتفكر في الموت ويعيش هكذا يوما بعد يوم، ليس له طموح وليس له برنامج ولا يرى أي مستقبل في الحياة، ويتفكر في الموت، وربما كذلك يتفكر في الانتحار. فهذه علامات أن السحر جعل يعني سحر المقابر. وكذلك في المنام يصير يرى الموتى، فإما الأحياء يراهم موتى، أو الموتى يراهم أحياء، أو يرى نفسه ميتا، أو يرى القبور، أو يرى الجنازة، أي شيء متعلق بالموت. طبعا يعني يمكن الإنسان يرى أقاربه الذين توفوا في المنام، وهذا شيء عادي، ولكن لما يقترن الأمر بالأعراض الأخرى، يعني أول أعراض السحر هي التعطيلات في الحياة، فهذه التعطيلات تدل أن فيه سحر، لأن التعطيل غير عادي ومتكرر، فلا يصدق العقل أن هذا الشيء صدفة. وكيف تتكرر الصدفة في كل وقت؟ لا، يستحيل. فلا بد أن يكون فعل فاعل، أن يكون سبب، وسبب لا يرى فهو سبب غيبي، فهو السحر، كما قال تعالى: ومن شر النفاثات في العقد، يعني ربطوا حياتك. فبالتعطيلات تعرف أنك مسحور، ثم تبحث كيف فعل هذا السحر. إذا كان عندك وجع في البطن تعرف أنه مأكول، إذا عندك آثار في الجسم فتعرف أنه في جسمك. وكيف تعرف سحر القبور؟ بهذه العلامتين: الخمول وتفكير الموت أو عدم الرغبة في الحياة، ثم أنك ترى الموت في المنام أو ما يتعلق بالموت. ولهذا قلت لكم فرؤية الموتى الأقارب الذين ماتوا في المنام شيء طبيعي، شيء عادي، ولكن لما يقترن بالعلامات الأخرى للسحر ولسحر القبور فتعرف أن هذا هو سحر القبور. سحر القبور يفعل بعدة طرق شتى، ربما أبسطها أن يأخذ الساحر تراب من المقبرة ويجعله عنده في مكتبه، وكلما جاء إنسان يريد السحر فيجعل فيه شيئا من ذلك التراب مثل الملح، فيصير فيه تأثير سحر القبور. وربما يأخذ السحر ويمشي إلى المقبرة فيدفنه في المقبرة، ليس بالضرورة في قبر ولكن في أي مكان في المقبرة. وربما يدفع المال لأصحاب
المستشفى الذين يعتنون بجثث الأموات أو بمن يغسل الأموات ويدفنها، فيأخذ من ماء غسل الميت أو من صابون غسل الميت أو من كفن الميت، أو يجعلوه في وسط الكفن أو يجعلوه في جسم الميت أو يجعلوه في فم الميت ثم يخيط الفم، أو يخرج الموتى يعني من قبورهم ويقطع يمزق يعني أجسامهم، فيستعمل أعضاء من أجسامهم في السحر، وكذلك ربما يستعمل يد الميت حتى يعمل به الطعام وغير ذلك، وغير ذلك من الأفكار الشيطانية. ويعني هكذا يعني أنواع السحر مثل أنواع الطبخ، مثل أنواع الطبخ تختلف من بلاد إلى بلاد، وليس فيه حد لما يخترعه الإنسان في الطبخ، وهكذا أنواع السحر. فكل ما هو متعلق بالميت فهذا إشكال، هذا جاء إشكال، لأن الذهاب إلى المقبرة يعني ريبة، يعني ولو ترمي الماء على الشجرة فليس فيه ريبة، عرفت أنه في شجرة ترمي في الشجرة وخلاص. إذا كنت في بيتك وجعلت العقد في الماء فخلاص هذه العقد أنت عقدتها بنفسك. وأما لما تدخل إلى المقبرة بالماء المرقي وتبحث عن قبر حتى تصب هذا الماء على قبر وتنوي يعني أن تصب الماء على السحر الذي فعل لك، في الحقيقة يعني هو حل سهل، لأن لو قال لك أحد أن سحرك في هذا القبر فعليك أن تخرجه، سبحان الله، فهذا مشكل كبير. كيف تنبش القبر، وخاصة إذا لم يكن من أقاربك وليس من أهلك، فما دخلك أنت في هذا القبر؟ وسبحان الله هذه قصص وقعت يعني في هذا المجال، حتى الناس يتحاربوا، بعضهم يقول سحرنا هنا لابد أن نستخرجه، وبعضهم يقول كيف تحفر على سحر أبونا وجدنا. فعلى كل حال فمن الأسهل جدا أن تأتي لهذا القبر وتصب عليه الماء، لو عرفت القبر الذي يعني فيه سحرك تصب عليه الماء بس، ولا تحتاج أن تحفر عليه. كذلك يعني مثلا واحد قال لي يعني عمل السحر تحت أساس بيته، لما كان يحفر الأساس لبناء البيت فجعل السحر يعني في ذلك الأساس، فيوجد من هدم البيت حتى يخرج السحر وهو لا يحتاج إلى هذا، فقط يعني تأخذ كمية من الماء المرقي وتلف تدور بالحائط وتفرغ من الماء، يعني في كل يعني تدور بكل الحائط وتفرغ الماء كأنك تسقي أسس البيت، وسيكفي بإذن الله تبارك وتعالى، لأن مفعول السحر ليس أمرا يعني ملموسا حتى يعني بالضرورة أن تمسه، ولكن هكذا بإذن الله تعالى سيكفي. وأنا أتفكر يعني مريض هكذا كان عنده سحر، وقلنا له يرش كل البستان الحديقة التي حول البيت حول المنزل، يعني هذا الأرض يرشها كلها بالماء، وبعد أيام كان يحرث يعني وخرجت التميمة وخرج السحر هكذا، فخرج ببساطة. يعني حتى أقول لكم أن ليس من الضروري أن يصل الماء إلى ذات السحر. أما إذا وجدت السحر طبعا، إذا وجدت التميمة في بيتك أو أمام بيتك، وجدت يعني رموا لا حول ولا قوة إلا بالله يعني أوساخ، أو رموا عصفور ميت، أو رموا شيء عرفته السحر، إذا تكب عليه الماء المرقي على طول. أما إذا لا يمكن الوصول إليه فتقرب ويكفي إن شاء الله، ويكفي، ولا يحتاج أن تصل بالضرورة إلى يعني ذلك السحر. يعني أخبركم بتاريخنا في الرقية. فإذا كان سحر القبور كنا نقول للناس أن يمشوا إلى المقابر فيفرغوا الماء على قبر أيا كان، بنية أنهم وجدوا السحر، كان السحر أمامهم ويفرغون عليه الماء، وكانت الطريقة تمشي تماما، يعني تمشي على طول، يعني أي سحر إذا كان في المقبرة أو في الشجرة أو بالعقد أو بغير ذلك فتعمل هذه الطريقة فيمشي وليس فيه إشكال. ثم يعني جاءت امرأة وكان عمل لها السحر بدم الحيض وفي مقبرة،
يعني أخذوا يعني من حيضها، أخذوا يعني آه آه المنشفة التي فيها الدم، وعملوا بها السحر وجعلوه في قبر. فكانت لما نعمل السحر للحيض، الآن إذا كانت امرأة عمل لها السحر بدم الحيض فكيف نعمل؟ فتأخذ من منشفتها التي فيها الدم فتدفنها في مكان، وهذا ليس فيه إشكال لأنه السنة. كان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم يدفنون يعني فضلات الإنسان من دم الحيض، وكذلك من شعر، وكذلك يعني من أظافر، ولو ترمى هكذا فهي عرضة للجن وعرضة للسحر. أما في هذا الزمان لما تجعلها في المزبلة فكلها تحرق، فليست عرضة لشيء، فليس ضروري. وخاصة إذا كنت في مكان يعني مدنية فربما يصعب أن تدفن يعني هذه الأمور، فلو ترميها لا تخاف أن يسحرك بها إنس ولا جن. أما هكذا كان. فإذا كان السحر عمل بدم الحيض فنقول للمرأة أن تأخذ من يعني من المنشفة التي فيها الدم فتدفنها في مكان يعني قريب لها، إما في بستان أو حتى في البيت في مكان للورود يعني. ثم الماء الذي تغتسل به تصبه عليه كأنها تسقيه بنية إبطال السحر، فيمشي بإذن الله تعالى. فهذه المرأة كان لها السحر بالدم الحيض وهو في المقبرة، فكانت تعمل العلاج للقبر وكذلك تعمل العلاج للدم، ولكن السحر لا يمشي لأنه مرتبط ببعضه، فوجب أن نستعمل الاثنين. فكيف نعمل؟ ففكرنا، فقلت لها تأخذ من المقبرة شيئا من التراب فتدفنه مع المنشفة بالدم وتصب عليه الماء التي تغتسل به. ففعلت وذهب السحر. فعممنا هذه الطريقة، فصرنا بالنسبة للمقبرة عوضا يمشي الإنسان كل يوم لمدة 12 يوم بالماء يفرغه على القبر، يذهب مرة واحدة ويأخذ حفنة من تراب المقبرة في أي مكان وليس ضرورة من قبر ما، فيأتي به إلى بيته فيدفنه ويبقى يصب عليه الماء، فيمشي هكذا بإذن الله تبارك وتعالى وهو أسهل. ولكن إخواني هذه الطريقة على بساطتها ونجاحها وعلى يعني وكلما التقينا مع الجن المسلم أو الكافر فهو يعترف أنه يمشي يعني عادي، شيء عادي جدا، لأن السحر أصلا هو رمز. فأنت لما أدركت الرمز كأنك أدركت السحر، فلا يحتاج أن تصل إلى عينه، بل يكفي أن تصل إلى نفس الرمز فيبطل ذلك السحر وخلاص يعني هكذا. ولكن حتى صار من تلامذتي يعني لما تأتي أمامهم أي حالة لم تسبق لها مثيل ولم يعني أبين فيها حل، فيعملون يأخذوا من نفس الرمز الذي يعني وجدوه فيستعملوه فيمشي السحر وخلاص بكل بساطة. وكما بينت أنه يعني حتى لا يحتاج الإنسان إلى الجن حتى يعينوه ولا إلى الملائكة ولا إلى شيء، بل هو علاج يعني مثل السنة الذي يذهب سحر البطن، ولا يحتاج إلى من يخبرك أن في البطن السحر، لأن الإنسان يتألم من بطنه، ولا يحتاج إلى، بل أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن السنة علاج ونستعمل الآيات فخلاص ينتهي. فهكذا. ولكن يعني هذه الطريقة أحدثت لنا إشكال، وهو أن الناس يتعجبون كيف هذا الشيخ عبد الرؤوف يأمرنا أن نربط العقد ونأخذ الصورة ونأخذ القفل ونمشي إلى المقبرة وإلى غير ذلك. فكل من سأل إمامه أو علمه أنا ذهبت لشيء وقال لي أنا هو يقول هذا فعل السحرة، هذا السحر، ولا نستطيع أن نبين لكل واحد لا يا أخي هذا ليس السحر، بل سحرك فعل هكذا وهذا حتى يبطل السحر بس، وليس هو السحر، بل هو من طبيعة السحر أنه رمزي، ووجدنا أن سحرك هكذا، فالماء الذي فيه القرآن تغسل به وترمي كأنك رميت على سحرك وانتهى الأمر. والتشبه بالساحر يعني في موضوع العلاج ليس مشكل، لأن سحرة فرعون رموا الحبال والعصي، وموسى عليه السلام رمى العصا.
العصا، فالعمل نفسه، فالشبه في الفعل يعني موجود، ولكنهم فعلوا بالاستعانة بالشيطان، وهو فعل بالاستعانة بالله تبارك وتعالى. فالفعل نفسه ليس فيه يعني مثلا العقد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من عقد عقدا ونفث فيها فقد سحر، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أو كما قال. فأن تعقد العقد ليس فيه مشكل، ولكن لما تربط العقد وتنفخ فأنت صرت من النفاثات في العقد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فقد سحر. ولكن نحن نربط العقد ولا نسحر ولا ننفخ، بل نجعلها في الماء المرقي حتى يبطل السحر. فهكذا. ولكن يعني لما يخرج الخبر ويتكلم بعض العلماء أو الأئمة أن هذا السحر ولا تذهب إلى هذا الإنسان، فيصير هذا المشكل لا يمكن أن يحصر ولا يمكن أن يعالج. فهذا المشكل صار يكبر حتى التجأنا إلى حل، وسنواصل إن شاء الله المرة القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.